سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوني. ان شاء الله غادي نشارك معكم حريشات بالزعتر والزيتون، كيجيو بنانين ما تشبعوش منهم، وطريقه سهلة ومقادير لهم اللي هي بسيطة، وتوجدوهم في اخر لحظة لوليداتكم للفطور او لل goûter، كيجيو ساهلين بزاف. نتمنى منكم الدعم والتشجيع. الى عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساونيش من لايكاتكم وتشجيعاتكم، ونتمنى الناس اللي اول مرة كيشاهدوني ما تنساوش الاشتراك في الصفحة فضلا وليس امرا. وندوزو للطريقة ديال التحضير. بالنسبة للمقادير، عندي 4 ديال الكؤوس ديال السميد الناعم ديال الحرشه، كنوضعهم في هذا الاناء. ربعة د الكؤوس اللي هي تقريبا نص كيلو، غنضيف عليها 2 ديال المعالق ديال سكر سنيده، قبيصه ديال الملح، وعندي هنا 4 كأس ديال الزيت.